هل من الضرورة أن نتناول أدوية السعال، مضادات السعال؟ وأيضا كما نعلم السعال أنواع دكتورة فاطمة. تمام. هلا السعال في انواع، يعني هو اهم شيء في سعال جاف ما في عندنا قشع، يعني هيك بصير المريض يعمل وفي سعال مع بلغم شديد. هلا السعال الجاف هو يلي غالبا بيكون بسبب اما فيروسي او تحسسي، يعني ما في حل ثاني. فلذلك مضادات السعال بهيك حاله، وخصوصا اذا كان المريض عم يسعل كثير، خصوصا السعال عم تكون زايده بالليل ما عم تخليه ينام، احيانا بيصير عنده ما عاد يقدر لا يحكي ولا يروح على الشغل، مضادات السعال اللي هي مثل التوبلكسيل او مضادات السعال المركزيه من اللي هي فقط مهدئه للسعال بدون مقشع، مع مضادات الحساسيه طبعا يمكن استخدامها وبدون اي مشكله، طبعا مع اتباع التعليمات المضبوطه، لانه هي اكثر هي ادويه السعال ممكن تعمل يعني تثبيط للتنفس. فلذلك اي مريض عنده مثلا مشكله عصبيه، اي مريض عنده ربو، ما لازم يستعملها لانه ممكن يحبس له المفرزات جوا. تمام. فلذلك يعني كمان الاستهتار باخذ المضادات السعال بشكل كتير كبير نحن ما بنفضل انه اذا واحد عم يسعل سعال جاف انه ياخذ دواء هدول مضادات الحساسيه، هدول نحن بنسمحهم بشكل كتير كبير، وخصوصا نحن بالامارات يعني نعيش بجو في كتير محسسات بالجو، واخذ مضاد حساسيه مثل الاريوس، كلاريتين، كيتو، تاكيبروم، درشو، يعني كلهم هدول جيدين لانه بيخففوا كتير من ارتكاز التحسسي. هلا لما بيكون عندنا السعال منتج يعني في قشع، هلا هون ما لازم ناخذ مضاد سعال. ليش؟ لانه هدول المفرزات رح ينحبسوا بالجسم او بالقصبات، فلازم ناخذ مضاد سعال مع مقشع بلغم مشان هالبلغم يتميع ويطلع، لانه هو السعال يعني موجود فعلا هو ارتكاز فيزيولوجي طبيعي للدفاع عن القصبات والرغامه، يعني في شيء عم يزعجهم بده يطلع، وهذا هو هدف السعال. لكن احيانا بيكون زايد، يعني بيكون ارتكاز كتير زياده بشكل انه المرضى بيتضايقوا كتير، بيروح صوتهم، ما بيقدروا يحكوا، ممكن يصير عندهم حتى ما بيقدروا يضبطوا البول، يعني يصير عندهم انفلات مسرات بسبب السعال الشديد.